بزاف ديال المرات كنلقاو راسنا في مواقف اللي كنحتاجو فيها الرد باش نجاوبو او لا نسكتو اي واحد باغي يهين، لكن لسبب ما كنلقاو راسنا ساكتين او لا كنردو بواحد الرد اللي ما مناسبش. هادشي اللي كيخلينا نبانو ضعاف وناقصين بزاف، وفاش كدوز مده ديال الوقت عاد كيطيحوا علينا الافكار، ويلي كون غير قلت هادي كون زمطو، mais ماشي هذه هي الطريقة الصحيحة. والمشكلة كون غير كتفكر في هاد الافكار مرة اخرى منين كطيح في نفس الموقف، فاش كتحتاجهم مرة أخرى كيغبروا عاود. هادشي علاش في هاد الفيديو غادي نعلمكم كيفاش توليو محترفين في فن الرد. أول حاجة خاصنا نعرفوها هي باللي الدماغ ديال الإنسان مكون من جوج عقولة: emotional brain الدماغ العاطفي، و logical brain الدماغ المنطقي. ففاش كتعرض للإهانة فالدماغ العاطفي هو اللي كينقز وكيجاوب، والدماغ المنطقي كيبقى جالس وكيتفرج.